سلام حبوباتي، نتمنىكم بافضل حال ان شاء الله. ما تنساوش الاشتراك تفعيل الجرس وليك الفيديو. انا وياكم اليوم غادي نديرو كاب كيك جد سهل ورائع. يلا هم معايا طريقه التحضير والمقادير. الكاب كيك ديالنا اللي غادي نديرو كنحتاجو ليه 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان ديال السكر، 4 البيضات وعلبه ديال الياغورت. بالنسبه ل2 كيسان كنعبروا هاد المواد بالحك ديالنا ديال الياغورت البنات. كنعبروا به 2 سكر و2 زيت، 4 البيضات. نتوما اللي بغيتو ديروه فاني او بنان، نتوما المذاق اللي كتبغيو. وكنعبروا بهذا الحك ديال الياغورت 6 ديال الكيسان ديال الدقيق، 5 الكيسان ديال الدقيق، 2 السكر، 2 الزيت، 4 البيضات، 1 ياغورت، 1 فاني و2 خمارات. نبداو على بركه الله. غادي ندير البيض ديالي اللي هو 4 البيضات. يعني بالنسبه اللي باغي ديروا يعني بالكاكاو كتنقصوا فقط 2 معالق ديال الدقيق وكتزيدوهم كاكاو. يعني الدراري كيعجبهم بزاف هاد الكاب كيك، يكونوا زوينين حتى كيكونوا خفاف. وغادي نعطيكم واحد النصيحه باش يجيو هكاك منفوخين ومفشفشين من الداخل، يعني هشاش من الداخل. كديروهم في الثلاجه واحد ربع ساعه، ربع ساعه او نص ساعه، يعني الخليط يبرد. ملي الخليط كيبرد كتسخنوا الفران، عاد كتبداو كديروهم في القوالب. يعني هذه طريقه زوينه. كديروا الخليط يبرد في الثلاجه والفران كيكون سخون، يعني ملي كيكون الحاجه بارده وكتحط في مكان سخون دغيا كتطلع كتعطي ديك الهشاشه والطراوه وما كتقصحش في نفس الوقت. ندخلوا دوك المكونات في بعضها. قلت لكم الا بغيتو ديروه بالكاكاو يمكن لكم تقسموا العجينه، ولا يمكن ديروا خليط كامل فقط كتنقصوا 2 معالق ديال الدقيق. انا في هاد 5 الكيسان ديال الدقيق غادي ندير 2 ساشيات الحلوى، اي الخميره ديال الحلوى بالدقيق ديالنا نديروه على مراحل باش ما يغبناش الدقيق في الخليط. يعني بزاف في الاعياد ديال الميلاد كيكونوا ان شاء الله غادي نديرهم لكم كمالحين في فيديو قريب ان شاء الله. حاولوا تدخلوا الخليط مزيان باش ما يعذبكمش. بسم الله. انا كيف قلت لكم منين غادي نكملوا غادي ندخلوا للثلاجه. وهذه البنات هي الكثافه ديال الكاب كيك ديالنا. كنخلطوه حتى الدقيق ديالنا كيتجانس مزيان. والنصيحه ديالي اللي قلتها لكم في اول الفيديو هي ديال كنخليوه ربع ساعه او نصف ساعه في الثلاجه على ما يبرد ويشد راسو. عاد كنديروه في القوالب ديالنا والفران كيكون سخون. بالنسبه هاد لاطه ديال الكاب كيك اكيد كتعرفوها، كتكون يعني عمليه. وبالنسبه لهاد القبيعتات او هاد القوالب ديال الكاب كيك، انا كنت خديت باكي ب5 ديال الدرهم فيه 100 وحده. ما كيتقطعوش و يعني كيجيو في نفس الحجم. ولا بغيتو تساعدوا نفسكم حاولوا تحطوا العجين ديال الكاب كيك ديالنا في اي حاجه تساعدكم. انا غادي نديرها في بوشادوي. ودابا غادي ندخل العجين ديال الكاب كيك في الثلاجه.
ملي كندخلو للثلاجه كيبرد كنخرجو، كنشعل الفران ديالي يكون سخون. كيف كتشوفوا انا درتو في بوشادوي ديالي باش يساعدني. عاد كنعمر القوالب. انا كنت بديت في قبل ودابا كنعمرو النصف. يعني كلكم اكيد غادي تعرفوا، اللي ما عندوش بوشادوي اكيد غادي تعمر بمعلقه، وكتبقاو كتعمروا في الكميه ديالكم. منين كتكملوا هاد الكميه كترجعوا بطبيعه الحال العجينه ديالنا للثلاجه تبقى كتبرد. وهاد الكاب كيك البنات الا درتوه بهاد الطريقه اللي قلت لكم ممكن تحتفظوا به اسبوع ما كيوقع ليه والو، كيبقى هشيش. ها هو البنات فاش طاب، هو باقي سخون ولكن هادي نجبد لكم وحده تشوفوها. كيجي طري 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 البنات بزاف وزوين، كنصحكم به. وبالنسبه لطريقه التزيين لكم حريه الاختيار. كيف كنقول لكم انا زينته بموس شوكولا وزينته بهذاك الفانيد. نتمنى الوصفه تعجبكم وتجربوها، والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.